9 9 يا البرتغال، 9 يا برونو. هكا يغيب كريستيانو كلكم توليو جنون، توليو ابداع ومش عاديين. البرتغال تربح 9 contre ارمينيا وتترشح لكاس العالم. 9 اهداف كاملين. هذه المرة الثانية اللي يغيب فيها رونالدو والبرتغال تبدع، بعد ما حطوا المدرب بناك في كاس العالم ودخل غونزالو راموس. وهذه ثاني مرة رونالدو يغيب والبرتغال تبدع. ولكن برتغال وكريستيانو، كريستيانو المرة السادسة في كأس العالم، للمرة السادسة. هل المرة هذه باش تكون ثابتة يا كريستيانو؟ باش تحقق كأس العالم؟ ولا هات نقرب السؤال جملة: شنو هو لازم البرتغال باش تحقق كأس العالم؟ هل خبرة ملاعبية اللي déjà موجودة؟ هل مدرب ذكي اللي يهز البرتغال لنهائي كأس العالم؟ أم مريول رزين؟ البرتغال لازمتها مريول رزين ظهر لي. اكتبوا لي في التعليقات.